الوردة الحمراء، الشاعر محمد أبو حفص السماحي. أختك الوردة قالت لي متى ومتى ترجع أختي ومتى؟ أختك الوردة في بستانها لم تزل مثلي تراحي العودة. أختك الوردة قالت لي متى ومتى ترجع أختي ومتى؟ أختك الوردة في بستانها لم تزل مثلي تراحي العودة. ثوبك الأحمر يحكي لونها، إن أشهى ما لبست الحمرة. أنتما الأختان أصل واحد في ثرى عاطفتي قد نبتا. جل ما بينكما مشترك وتوازيكما قد ثبت. الشذا والقد واللون وكم فيكما من شبه كي ينعتا. إنما أنت جمال آخر يمحق الحي ويحيي الميت. وقف القلب به منبهرا كلما حاول قربا بهتا. أنت كالصبح بهاء لو أتى، في الدجى شخصك فالصبح أتى. فتن قد جمعت في فتنة، يا لعيني وما أبصرتا. أنت كالصبح بهاء لو أتى، في الدجى شخصك فالصبح أتى. فتن قد جمعت في فتنة، يا لعيني وما أبصرتا. أختك الوردة قالت لي متى ومتى ترجع أختي ومتى؟ أختك الوردة في بستانها لم تزل مثلي تراحي العودة. الوردة الحمراء، الشاعر محمد أبو حفص السماحي.